يا بهجة الأكوان هذه فرحة، يا بهجة الأكوان هذه فرحة كبرى تزاحم قلبي الولهان، خبر سعيد عانقت مسامعي فغدوت طيرا أنسج الألحان. بفرحتك فراشة وردية في ظل زهر ترشف الريحان، أهديتها للقلب يا فوزية وبكل قطر أنثر الألوان. يا غنواتي عقد القران مبارك، حتما زفافك يسعد الخلان. يوم الزفاف آخالها حورية، طرف خجول بالحياء يزدانا. يا زوجها فوز إليك أمانة، خذها برفق والزم الإحسان. الفوز